السلام البنات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم واحد الكغاتان ديال البطاطا مرافق مع شلاضه. كنحتاجو هنايا مقلة كنديرو فيها بصله متوسطه مشلضه، كنشلضوها رقيقه، كنضيفو عليها شوية ديال الملحة والابزار وكنضيفو شوية ديال الزيت. هنايا عندنا كيلو ديال البطاطا اللي كنغسلوه وكنقطعوه، كنقيوها وكنغسلوها وكنقطعوها مربعات. صافي، هنايا بعد ما ضفنا ما كنحتاجوش الزيت يسخن لينا. الا بغيتو تقليوها قليوها. انا هنا في هذه المرحلة ما غاديش نقليها، غنخليها طيب غير بحال هكا، حيت عندي هاد المقله ما تتلصقش وما كتهزش ليا الزيت بزاف. صافي، بعد ما ضفتها، بعد ما قديتها فوق في المقله، درتها فوق البوطه، كنحركها شوية فوق بعد ما كتحمر لينا من الجهة الاخرى، كنبقاو نحركو فيها. صافي، وكنغطيوها بشي صينية وكنقص عليها البوطه ولا بشي غطا، كنقص عليها البوطه وكنخليوها حتى كطيب غير بحال هكا، غير في الصهد كطيب لينا البطاطا ديالنا وكتجينا محمرة احسن من اللي كنقليوها بالزيت. كنبقاو مرة مرة كنحركوها. هنايا انا خديت البيض، عندي هنايا 7 البيضات. هاد البيض راه صغير، الا كان عندكم بيض بحجم كبير خذوا 6 البيضات باش يجمع لينا la tarte ديالنا. خديت انا هنايا 7 ديال البيضات، ضفت ليهم شوية ديال الملحة والابزار. هنايا بعد ما طفينا على المقله ديالنا، شوفوا البطاطا ديالنا راه تحمرات، كتجينا احسن من المقليه وما كتكونش رافده لينا الزيت بزاف. هنايا راه باقا سخون، نتوما الا بغيتو تخليوها تبرد خليوها تبرد. صافي، كنضيفوها على داك البيض وكنعاودو نردوها في المقله ديالنا محده سخونة. كنضيفو البطاطا ديالنا كاملة، البطاطا ديالنا والبصله اللي درناهم يتشحروا. صافي، هنايا غنعاود نردها في هاد المقله، ما غنضيف ليها لا زيت لا والو، حيت انا عندي هاد المقله ما كتلصقش. نتوما الا كانت عندكم شي مقلة وعرفتوها غادي تلصق لكم، ضيفوا ليها شوية الزيت وخليوها حتى كتسخن، عاد يمكن لكم تضيفوا فيها الكراطان ديالكم. صافي، كندير المقله فوق البوطه وكنحرك هاد البطاطا والبيض ديالي حتى كتخلط ليا مزيان ديك البطاطا مع البيض. صافي، هنايا بعد ما خلطنا ديك البطاطا مع البيض حتى كتلبس لينا ديك البطاطا بالبيض. صافي، غنديوها فوق البوطه باش نديروها في المقله. هنايا بعد ما طابت لينا من الجهة غادي نقلبوها. بعد ما طابت لينا من الجهة التحتانيه كنديروا شي صينية ولا شي طبسيل على قد المقله وكنقلبوها باش تحمر لينا من الوجه ديالها. الكراطان ديالنا ديال البطاطا بعد ما وجد كنرافقوه مع شليضه. انا درت هاد الطبق للغدا، نتوما يمكن لكم ديروه للغدا ولا العشاء. صافي، هنايا كندوزو باش نقطعوها. هاد المقله ما كنديروش ليها الموس باش ما تشرطش لينا، كنقطع غير بهاد اليد. صافي، كنبقاو نقطعوها على شكل مثلثات، كنقطعوها على النص وكل نص كنقطعوه على 4، راه كتجي زوينة. ما كتكونش مزيته فيها الزيت بزاف، ميدمه بزاف، وما كنديروش فيها العطريه بزاف، كنديرو فيها غير شوية ديال الابزار والملحه على حسب الذوق. الا بغيتو ديروا تضيفوا الكمون ضيفوه. كنرافقها مع شلاضه ديال المطيشه والخس والبصله. كنتمنى ان هاد الكراطان تعجبكم. غنقدم لكم واحد الاقتراح ثاني ديال الشكشوكه ولا كراطان ديال الباذنجان. عندنا هنايا 3 الحبات ديال الباذنجان يكونوا كبار، كنقطعوهم مربعات وكنديروهم في اناء، كنضيفوا عليهم شوية ديال الملحة حتى كيهبط لينا داك الماء ديالو. هنايا عندنا مقلة كنضيفوا ليها معلقه ديال الزبدة، كنديروا المقله تسخن، كنضيفوا ليها معلقه ديال الزبدة. عندنا هنايا بصله كبيرة مشلضه، عندنا هنايا شوية ديال الكفتة، عندنا شوية ديال الابزار، شوية ديال الكمون والملحه. صافي كنشحروا ديك البصله مع الكفتة. ملي كتهبط لينا ديك البصله كنضيفوا عليها الكفتة وكنشحروها مزيان. صافي هنايا حيدنا ديك المقله اللي فيها الكفتة والبصله بعد ما تشحرت لينا. هنايا كنجيبوا مقلة اخرى كنديروا فيها شوية ديال الزيت، كنقليو فيها دوك المربعات ديال الباذنجان. صافي هنايا بعد ما تقلاو لينا كنهزوهم من الزيت وكنفرشوا ليهم شي ورق نشاف وكنحطوهم في شي مقلة في شي اناء. صافي هنايا غادي نضيفو جوج حبات ديال، هنايا عندنا جوج حبات ديال الفلفله مقطعين مربعات، حتى هما كنشوحوهم شوية في داك الزيت، كنضيفو ليهم شوية ديال الملحة. صافي حتى هما كنضيفوهم على داك الباذنجان. هنايا داك الزويته اللي بقات لينا كنضيفو ليها 3 الحبات ديال المطيشه اللي كنكونوا مقطعينها حتى هي طريفات او مربعات. صافي كنديوها وكنجيبوها في المقله حتى كتهبط لينا. صافي هنايا في هاد الصينية اللي غادي نقدموا فيها غنستفوا فيها داك الباذنجان مع الفلفله، غنضيفوا عليه حبات ديال المطيشه، غنضيفوا عليها داك الكفتة والبصله. صافي كنسرحوها فوق منه طبق ديال التقديم. صافي هنايا بعد ما سرحنا عليها ديك البصله والكفته غنضيفوا عليها الصلصه ديال المطيشه، المطيشه اللي كنكونوا طحناها كنضيفوها عليها. صافي هنايا غنخلط كلشي ديك العناصر مع بعضياتهم. هنايا غنزينوها بدوائر ديال المطيشه، فلفله حارة مقطعه، غنديوها فوق البوطه شوية حتى كتشرب لينا ديك لاصوص ديالنا ديال المطيشه، ما يبقاش فيها الماء حتى كتنشف لينا من الماء، وكندخلوها للفران شوية حتى كتكراتي لينا من الفوق كيف ما كتشوفوا، حتى كتنشف لينا من كتوقف لينا المرقه ديالها. في هذه المرحلة كنجيبو شي صينية تكون قد المول اللي ضفنا فيه وكنغطيو عليها. هنايا بعد ما شربت لينا ديك لاصوص كندخلوها شوية للفران حتى كتحمر لينا شوية من الفوق، ماشي بزاف. صافي الصينية ديالنا كتكون واجدة. كنتمنى ان الاقتراحات اللي اقترحت لكم اليوم يكونوا للاعجاب ديالكم، نتقدموهم لوليداتكم كاقتراح ديال العشاء ولا الغداء. صافي كناكلوها بالخبيز ديالنا، هاد الشكشوكه ولا صينية ديال الباذنجان. كنتمنى انها تعجبكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتضغطوا اللايك، ما تنساوش الاشتراك في القناة. كنشكركم مرة اخرى وكنشكركم على المشاهدة ديالكم، وكنتمنى ان هاد الاقتراحات اللي اقترحت عليكم اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم، وكنشكركم بزاف.